السلام عليكم، مرحبا بكم معنا عاوتاني. نكملوا في التتمه ديال الدرس ديال الاشتقاق. اليوم غادي نشوفوا لي برونش انفيني او الفروع اللانهائيه. بقاو معنا. اول مثال ديال لي برونش انفيني او الفروع اللانهائيه كنشوفوا لا سانتوت اوريزونتال، ستادير المقارب الافقي. امتى كيكون عندنا مقارب افقي؟ ملي كتكون عندنا لا ليميت ديال الداله في بلوس ولا موان لانفيني كتخرج لنا واحد العدد غير، يعني ماشي موان ولا بلوس لانفيني. ديك الساعه كنقولوا باللي سي اف او لا كورب ريبريزونطاتيف ديال لا فونكسيون او المنحنى ديال الداله كيكون يقبل مقارب افقي او لا سي اف ادمي اون اسيمبتوت اوريزونتال. بحال هكا شوفوا معايا الداله هذه اون موف، ها هي جايه بحال هكا. نورمالمون خصها تمشي غير هي كتوصل غير لهاد لا دغوات ديال ليكواسيون y ايكال ا كتمشي حداها سون لا توشي، كتبقى غادا حداها، يعني كتعاوننا باش نرسمو لا كور. داكور، كتعاوننا باش نرسمو لا كور. نعطيكم واحد ليكزومبل هنا باش تفهموا احسن. اكزومبل، خذوا معايا لا فونكسيون اف دو اكس هي باغ اكزومبل x كاري موان 3x بلس 1 sur x كاري بلس 2 باغ اكزومبل. هذا مثال بسيط. غنحسبوا لا ليميت en moins l'infini par exemple ديال اش؟ ديال f de x. دونك حنا كنعرفوا في لي ليميت الا كانت عندنا داله جذريه سيتادير داله حدوديه على حدوديه في الانفيني كناخذوا اكبر حد على اكبر حد. est égal la limite lorsque x tend vers moins l'infini ديال اش؟ شنو هو اكبر حد هنا بالمعامل ديالو؟ المعامل ديالو هو واحد، دونك غناخذوه كامل اللي هو x au carré لتحت حتى هي x au carré. x au carré sur x au carré est égal à 1. دونك لا لاحظتوا معنا هنا خرجت لنا ليميت، ها هي حنا في هذا لو كا هذا، شوفوا معايا مزيان هذا لو كا. دونك ليميت موان لانفيني ديال اف دو اكس خرج لنا واحد العدد في الحاله ديالنا هي واحد. دونك كنقولوا باللي لا دغوات باغ اكزومبل دلتا d'équation y est égale à 1 est une asymptote او المقارب كي داير هاد لاسامبتوت horizontal يعني مقارب افقي. horizontal de CF ou de F, asymptote horizontale de CF au voisinage de moins l'infini, au voisinage de moins l'infini parce que خدامين حنا في moins l'infini. donc الا بغينا نبينوها هنايا دو فاصون غرافيك بحال هكا، انا ما نعطيكمش الرسم اكزاكت ديال الداله، غير هو غنرسم هذاك المقارب. دونك هنا نعتبرو هادي واحد، غادي يكون هو هذا. داكور، ما بغيناش نرسمو التتمه ديالو من هاد الجهه باسكو حنا او فوازيناج دو موان لانفيني، دونك غنرسمو من هاد الجهه باردون يعني نون با من جهه بلوس لانفيني. دونك الداله تقدر تكون، ما كندويش على الداله، تقدر تكون جايه بحال هكا وهابطه اولا غاده من هنا وطالعه. دونك في كاع الحالات راه كتقبل اش نقولوا تقبل مقارب افقي. داكور، دونك حتى اون بلوس لانفيني نرجعوا للمثال ديالنا غتخرج لنا واحد، حتى هي اكس سور اكس تخرج لنا واحد. دونك حتى من هاد الجهه حتى هو مقارب افقي. تقدر تكون الداله جايه بحال هكذا اولا جايه من التحت وغتجي حداه بلا ما توشي، ما يمكنلاش تخترق لا دغوات دلتا. هذه راه هي لا دغوات دلتا d'équation y est égal à. مروا للمثال الثاني ديال لاسامبتوت فيرتيكال او المقارب العمودي. قبيله شفنا مقارب افق، الداله كتجي بحال هكا وكتوشي كتمشي مع مقارب افقي. دابا غادي نشوفوا المقارب العمودي، يعني تكون طالعه بحال هكا اولا هابطه بلا ما توشي. هنا نشوفوا هنايا. داكور، دونك عندنا 4 ديال الحالات باش كتكون عندنا اون اسامبتوت فيرتيكال. الحاله الاولى هي ليميت، هاد المره الليميت ما تمشيش موال لانفيني ولا بلوس لانفيني، ما غتمشي واحد العدد
غير الريزولتا هو اللي كيخرج لنا موال لانفيني. ردوا البال قبيله اكس اللي كيطونفيغ بلس لانفيني، هنا الريزولتا اللي كيخرج لانفيني، ولكن اكس كيقول لواحد العدد. داكور. شوفوا معايا هاد لو كا هذا، كا الاولاني اكس طونفيغ ا على اليمين، اكس سوبيريور ا ستادير على اليمين ديال ا. شوفوا معايا هنا ا، شوف على اليمين هو هاد الجهه كيفاش داير، لا ليميت ايكالا موان لانفيني. دونك كنقولوا بلي حنا فهاد لو كا هذا كنقولوا بلي لا دغوات دي باغ اكزومبل ديكواسيون هاد المره ماشي y ايكالا ا مي x est égal à a باسكو مقارب عمودي. x ايكالا a هو هاد لا دغوات فيرت. داكور. هاد المستقيم الاخضر. دونك على اليسار ديال ا من هاد الجهه شوف الداله كي دايره، هاد الحمراء جايه بحال هكا عاونتنا هاد لاسانتوط فيرتيكال باش نرسمو الداله. ما الداله ما غاتمشيش هكا، غاتجيش هكا اولا هكا، مي غادي تتبع هاد x ايكالا a. داكور. غتبعو تبع هاد المقارب بلا ما تشوشي. داكور. نشوفوا معايا هاد الحاله هادي، هاد المره على اليمين ديال ا هي هاد الحاله هادي فوق ايكالا بلس لانفيني. كنقولوا بلي لا دغوات x ايكالا اديكواسيون x ايكالا a est une asymptote verticale ديال سي اف، ولكن هاد المره او فوازيناج دو بلس لانفيني، يعني في هاد الجهه. قبيله شلناها هنا باسكو خرجنا موان لانفيني، يعني او فوازيناج دو موان لانفيني. دابا الفوق شوف كي دايره الداله، طالعه اولا جايه هابطه من لاسانتوط، ولكن ما كتوشيش. داكور. ما كتوشيش. نشوفوا واحد ليكزامبل هنا. اكزامبل واحد الداله جا دو اكس باغ اكزومبل 1 sur نقولوا هنا باغ اكزومبل 1 ولا اكس موان 1. داكور. شوفوا معايا لا ليميت lorsque x tend vers 1 x supérieur à 1، يعني على اليمين ديال واحد ديال اش؟ ديال جي دو اكس est égal. شحال غتخرج لنا؟ إلا عوضنا غتخرج واحد على زيرو. داكور. اش من زيرو؟ بيان سور حنا عندنا اكس كيقول واحد على اليمين، دونك غيكون زيرو بلس. داكور. إيكال 1 sur زيرو بلس هي بلس لانفيني. لماذا؟ كيف قلنا لأن limite lorsque x tend vers 1 et x supérieur à 1 ديال x moins 1 est égal à 0 plus. داكشي علاش قلنا هنا بلس لانفيني. إلا شفنا هاد الحالة هادي حنا في اش من سيتوياسيون؟ حنا في هاد لا سيتوياسيون هادي. داكور. كنقولو بلي لا droite d'équation x est égal à 1 est une asymptote. نكتب asymptote هاد المرة verticale et non pas horizontale. verticale ديال من دو ردوا البال لا فونكسيون سي جي او فوازيناج، يعني غيكون بجوار اش من لانفيني. الريزولتا خرجت بلس لانفيني، يعني بلس لانفيني. كيفاش غادي يكون هنا رسمنا الداله؟ انا ما عارفش لا كورب اكزاكت شناهي، مي هذا هو لوريجين. نمشيو نرسمو هذا هو واحد، نرسمو المقارب العمودي اللي ماشي اكزاكت. هذا هو دلتا اكس est égal à 1. داكور. الداله كيفاش غادي تكون؟ على اليمين ديال الواحد، يعني من هاد الجهه ماشي من هاد الجهه، هو منين وبجوار بلس لانفيني. دونك غنخدمو على هاد لابارتي الفوقانيه. داكور. البارتي الفوقانيه تقدر تكون الداله باغ اكزومبل هي هادي جايه بحال هكا طاك وغاد من هاد الجهه ما كتشوفيش. هنا المقارب كاين الفوق. داكور. جايه معاه سون لو توشي بيان سور هاد الجهه. نمشيو نشوفو دابا على اليسار ديال واحد مع ليميت lorsque x tend vers 1 x à gauche غتخرج لنا moins l'infini tout simplement parce que la limite de x lorsque x tend vers 1 x à gauche ديال x moins 1 هي واحد moins ناقص واحد هي 0 moins 1 sur 0 moins هي moins l'infini. دونك طحنا في هاد لو كال الاولاني اللي شفناه هنا. دونك شحال يكون هذا؟
l'asymptote verticale d'équation x est égale à 1. ولكن هاد المرة au voisinage de moins l'infini، c'est-à-dire غناخدو هاد لابارتي هادي التحتانية، هاد لابارتي. دونك الدالة تقدر تكون دايرة بحال هكا، جاية هكدا وكتجي حداها تبقى غادة معاها، أولا جاية من التحت غادة معاها ومن بعد غادة تمشي لشي بلاصة أخرى، تقدر تمشي هكا تقدر تمشي. المهم نحتارمو غير هاد لابارتي هادي خصها تكون تجي حدا هاد لاسيمبتوط هادا، متوشيش غير كدوز من حداه. داكور فوالا. دابا غنشوفو نوع واحد اخر ديال لي اسيمبتوط. غنشوفو دابا لاسيمبتوط اوبليك. قبيله شفنا افقي، شفنا عمودي، دابا غنشوفو مقارب مائل. قبيله كنا شفنا واحد دو زيكزامبل ديال لي ليميت. شنو هما لي دو زيكزامبل اللي شفنا؟ سوا كتكون عندنا الليميت لوغسكو اكس تون فيغ لانفيني، تقدر تكون بلوز او موان لانفيني ديال اف دو اكس، كتخرج لنا ا. وشفنا النوع الثاني هاد المره اكس تون فيغ ا وكتخرج لنا لانفيني. داكور. هاد الاول هو اللي كنا نقولوا عليه مقارب افقي اولا اسيمبتوت هوريزونتال، وهاد الثاني هو اللي كنا كنقولوا عليه اسيمبتوت فيرتيكال. دابا هاد النوع ديال الاوبليك خصنا نردو البال. كنحسبو الا مشينا حتى حسبنا ليميت لوغسكو اكس طون فيغ لانفيني ديال اف دو اكس وخرجت لنا هاد المره ما تخرجش لنا ا، تخرج لنا لانفيني. داكور. الا مشات خرجت لنا لانفيني عندنا 4 الحالات، ومن ضمن هاد 4 الحالات غنبداو بالحاله الاولى هي هادي. الا خرج لنا عندنا 4 الحالات، الا خرج لنا هادي، الا خرج لنا ا واحد العدد حقيقي نون نول، من بعد الا خرج لنا ا نون نول كنستمروا في الحساب، كنحسبوا ليميت واحده اخرى، كنمشيو نحسبوا ليميت ديال اف دو اكس موان ا في اكس، هذيك ا اللي لقيناها اكس. وإلا خرجت لنا بي بيان سور بي تا هو يكون نون نول، كنقولوا باللي y égale à x c'est une asymptote oblique. Je m'explique, انا نشرح لكم احسن. دونك مشينا سيدي حسبنا ليميت ديال اف دو اكس اون لانفيني، خرجت لنا لانفيني، كنمشيو نزيدو نحسبو عاوتاني، كنمشيو نحسبو ليميت اون لانفيني ديال اف دو اكس سور اكس، خرجت لنا ا تكون نون نول بيان سور. اش كنمشيو نديرو؟ كنزيدو نكملو الحساب، كنجيو كنحسبو ليميت اون لانفيني. ديما هذيك لانفيني اللي عندنا على حسب التمرين، عندنا موان نديرو موان، عندنا بلوس نديرو بلوس. هاد المره غندو نحسبو ديال اف دو اكس موان هذيك ا اللي لقينا، تقدر تكون جوج، الا كان جوج غنديرو اف دو اكس موان 2 اكس. المهم حنا اون جينيرال نديرو موان ا اكس. داكور. مشينا سيدي حسبناها لقيناها كتساوي واحد العدد واحد اخر ريال، نقولو عليه بي، بحيث هذاك بي يكون تا هو نون نول، هاد بي يكون نون نول. اشنو كنقولو في الخلاصه؟ كنقولوا باللي هذيك ا اكس بلس بي، كنقولوا باللي لا دروات دلتا d'équation y égale à ax plus b est une asymptote oblique. asymptote oblique يعني مقارب مائل. اجي تشوفوا معايا هنا ها كيفاش كتجي. ناخذوا واحد لا كورب ريبريزونطاتيف ديال اون فونكسيون كيلكونك. حنا رسمنا اون اسيمبتوت اوبليك، ها هي ليكواسيون y égale à x. الداله كتكون جايه من شي بلاصه ما عرفناش، تقدر تكون جايه من بلوس لانفيني، جايه من شي عدد، وملي كتكون غاده فوالا كتقرب لهاد لاسيمبتوت بحال الفيرتيكال وبحال لوريزونطال، سوف كو هنا عندنا اسيمبتوت اوبليك، يعني غتبقى غاده معاك بحال هكا حتى ما لا نهايه. بيان سور ما تشوفيش هذيك لاسيمبتوت. لاسيمبتوت في هاد الحاله غير كيعاوننا في الرسم بور بلوس دو بريسيزيون. واحد الملاحظه، الا هاد بي باغ اكزومبل خرج لنا زيرو، ساهله ديك الساعه الا خرج لنا زيرو ما عندنا ما نقولوا، غادي نقولوا باللي y égale à ax est une asymptote oblique. y égale à ax est une asymptote oblique حيت بي خرج لنا زيرو. سي بون. كاين طريقه اخرى، كاين اسئله اخرى في التمرين، في شي تمارين باش نبينوا واحد المقارب افقي اولا اون اسيمبتوت اوبليك، يقول لك مونطري، ردوا معايا البال، مونطري كو لا ليميت ديال اف دو اكس موان واحد ا اكس بلس بي، على حسب التمرين تقدر تكون 3 اكس موان 2، تقدر تكون 2 اكس موان 7 اون لانفيني بيان سور، ردوا البال هنا سي اون لانفيني est égal à 0.
الا مشيتنا حسبنا هذه في شي تمرين ولا شي فرض في شي باك، كيقول لك استنتج اولا اول، اعطيني تاويل هندسي اولا اون انتربريتاسيون جيومتريك. كتجي هنا كتقول باللي لا دغوات دي اولا دلتا d'équation y est égale à ax plus b est une asymptote oblique بحال هكا. داكوغ، دونك هادي سؤال كيجي بطريقه اخرى، ماشي هو كيجي كيقول لك دير لي الفروع اللانهائيه ولا دير لي لي برونش انفيني باش تلقى هذه. كيجي كيقول لك حسب ليميت ديال اف دو اكس موان 2 x moins 3 par exemple، لقيتيها زيرو، كتجي كتقول بلي y égale à 2 x moins 3 est une asymptote oblique de CF au voisinage ديال هذاك لانفيني اللي كنحسبو. الا مشيتي كتحسب اون بلوس لانفيني كتقول au voisinage de plus لانفيني، الا كان موان لانفيني كتقول au voisinage de moins لانفيني. فوالا، نزيد نعاود نكرر، انا كنعطي دابا ملخص ديال الدرس، ما كنشرحش داكشي اون ديتاي باسكو انا من بعد غادي نعطي تمارين بزاف على هاد الفروع اللانهائيه باش نفهمو احسن. المهم هذا هو لوبجيكتيف ديال القناه، هو انا نعطي الريزومي ديال الكور، ما نفصلش بزاف حيت داكشي كيدار في القسم بيان سور، وان شاء الله اترافير لي زيكزيرسيس غنفهمو احسن. غنشوفو نوع اخر من لي برونش انفيني. هنا نشوفو برونش بارابوليك دو ديريكسيون اسيمبتوتيك بور اكس، سيتادير برونش بارابوليك هي فرع شلجمي في اتجاه محور الافاصيل، يعني الداله غترسم بحال اون بارابول بحال الشلجم، ولكن كتشوف محور الافاصيل. شوفوا معايا هنايا في الميديان راه الداله جايه بحال هكا، شتيها فين كتشوف محور الافاصيل، لاحظتوها داكور، كتشوف محور الافاصيل. وهذا الشيء في هذه الحاله بالضبط الى القيم، الى مشيتي حسبتي ليميت اون اف دو اكس في لانفيني ات ايغال لانفيني، راه قلت لكم قبيله راه فيها 4 الحالات. فوالا، كتمشي تزيد تحسب عاوتاني ليميت في هذيك لانفيني، الا كانت بلوس بلوس الا كانت موان موان كدير اف دو اكس سور اكس. حنا قبيله لقيناها مشينا حسبنا ديال ا اكس موان بي، دابا لا، الا مشيتي لقيتيها زيرو ديك الساعه الا لقيتيها زيرو كتجي ديريكت كتقول باللي عندنا اون برونش بارابوليك دو ديريكسيون او اكس. تو سامبلومون ساهله، كتجي كتقول سي اف كتقبل فرع شلجمي في اتجاه محور الافاصيل، كترسم بهذه الطريقه هذه، يعني الداله كتشوف في هذه الجهه، كتشوف لتحت اي نون با في هذه الجهه هذه. نعطي واحد المثال بسيط ديال هذا الفرع الشلجمي. خذوا معايا لا فونكسيون اللي كلكم كتعرفوها، هي غاسين دو اكس. داكور، غنمشيو نحسبوا الليميت اون بلوس لانفيني باسكو ما نقدروش نحسبوها اون موان لانفيني باسكو الداله معرفه في ار بلوس، ميمكنش نحسبو اون موان لانفيني. ديال الغاسين دو اكس شحال هي؟ هذه معروفه، ايت ايغالا بلوس لانفيني. دونك نتبعوا مع المراحل، الا لقينا لانفيني عطاتنا لانفيني كنمشيو نحسبوا اف دو اكس سور اكس. اجيو سيدي نحسبوها عاوتاني ديما لا ميم انفيني، يعني بلوس موان انفيني بلوس لانفيني باغ ديال اف دو اكس سور اكس. اف دو اكس هي غاسين دو اكس سور اكس. دونك الا مشينا عوضنا لانفيني غتولي لانف سور لانف، سي اون فورم انديتيرميني. دونك غنحاولوا نديروا لها واحد التخريجه اللي هي شناهي المرافق، نضربوا الفوق في غاسين والتحت في غاسين شيولي. الا درنا غاسين دو اكس وغاسين دو اكس، دونك تحت هو نديرو اكس غاسين دو اكس est égal à limite parce que x tend vers plus l'inf. Racine de x هي x sur x racine de x. هذه غادي تمشي مع هذه، دونك لا ليميت lorsque x tend vers plus l'inf ديال اش؟ ديال 1 sur racine de x. 1 sur l'inf هي زيرو. دونك الا جينا نشوفو لقينا هادي، داكور، لقينا هادي. دونك كنجي كنقولو لقينا ليميت ديال اف دو اكس سور اكس ايت ايكالا زيرو. واش كنعرفو حنا على الداله ديال الجذر؟ كيفاش كترسم الداله ديال الجذر؟ راه هي هادي، رجعتو لبروميير باك راه معروفه، راه دايره بحال هكا. فوالا، هادي هي سي اف. هنا اف كنهضرو عليها هي هادي اف لا راسين دو اكس. وكيفاش دايره؟ شوفوا معايا، واش عندنا اون برونش بارابوليك؟ عندنا اون برونش بارابوليك فاش؟ في لا ديريكسيون ديال او اكس، حيت هذا هو او اكس، هذا هو محور الافاصيل او
اكس. داكور، شوفي كتشوف فرع شلجمي في اتجاه محور الافاصيل هو. داكور، شلجم كيشوف محور الافاصيل. نشوفو هاد المرة اون اوتر برونش بارابوليك، ولكن هاد المرة لا ديريكسيون ديال او ايكغيك، ماشي في محور الافاصيل، مي هاد المرة في محور الاراتيب. هنا في هاد الحالة كتكون عندنا غير فهاد ملي كتكون لا ليميت لانفيني ديال اف دو اكس سور اكس خرجت لنا حتى هي بلوس لانفيني، ماشي زيرو وماشي ا. عقلوا معايا الاولى اللي المقارب المائل ديال ا، فاش مشينا حسبنا اف دو اكس موان ا اكس ولقيناها بي، عاود حسبنا قلنا باللي ايكغيك ايكال ا اكس بلس بي مقارب مائل، وماشي هي زيرو باش لقينا شلجم فرع شلجمي في اتجاه محور الافاصيل. مي دابا لقينا لانفيني. شوف ملي كنلقاو لانفيني، شوف معايا هاد لا فونكسيون، شوف معايا هاد سي اف. هاد المره فرع شلجمي سي اون برونش بارابوليك، ولكن هاد المره شوفي كتشوف في او ايكغيك، كتشوف محور الاراتيب، ماشي بحال السؤال اللي قبل اللي كدايره بحال هكا وكتشوف لتحت كتشوف محور الافاصيل. هاد المره كتشوف محور الاراتيب، ولكن نردو البال خصها تكون عندنا اف دو اكس سور اكس في لانفيني لوغسكو اكس طون بلوس لانفيني. غنشوفو دابا تمرين باش نفهمو حسن. خدو معايا لا فونكسيون اش دو اكس هي اكس او كاري، لا لاحظتو معايا دايره اكس او كاري الشلجم. داكور، اكس او كاري. دونك غنمشيو نحسبو ليميت lorsque x tend vers moins 9 ou plus 9 اللي بغيتو نديرو plus 9 ديال h de x qui est égal la limite lorsque x tend vers plus 9 ديال x au carré اللي هي bien sûr plus 9 fois plus 9 c'est plus 9. d'accord. احنا لقينا دابا limite ديال f de x en 9 égale plus 9. دونك غنتبعو المراحل ديال الفروع اللانهائيه. ملي كنلقاو limite en lymphe ديال f est égal à lymphe كنمشيو نحسبو هاد المره ديال f de x sur x bien sûr في الميم lymphe. دونك غنمشيو نحسبوها دابا. غنمشيو نديرو la limite lorsque x tend vers plus l'infini ديال هاد المره f de x sur x هي la limite lorsque x tend vers plus 9 ديال هادي باردون راه هي h de x، هادي h de x x carré sur x et à la limite en plus 9 ديال x carré sur x هي x est égal à plus l'infini. donc هنا حتى هي خرجت لنا plus l'infini. داكور. دونك حنا في هذا لو كا هذا الا طحنا في هذا لو كا بيان سور غادي يكون عندنا اسامبتوت une branche parabolique de direction asymptotique au y، فرع شلجمي في اتجاه محور الاراتيب. هذه المره كنعرفو كاملين باللي لا فونكسيون y ايكال x كاري راه هي الشلجم، راه قريناه في الاولى باك، سمحوا لي على الرسم اللي بحال هكا داير. داكور. شوف كي داير سي اش، شتي كيفاش داير سي اش. شوف الداله كيفاش كتشوف في محور الاراتيب، وكيفاش داير الشكل ديالها شلجمي، يعني اون برونش بارابوليك. برونش فرع، واحد الفرع ديال الشلجم، ماشي شلجم كامل، مي غير واحد الفرع ديالو كيشوف محور الاراتيب. دو ميم من الجهه الاخرى الا كان اكس طون فير موان لانفيني حتى هو غادي يكون كيشوف محور الاراتيب من هاد الجهه هادي. غنشوفو اخر برونش في انفيني اللي هي لا برونش بارابوليك. هاد المره خاصيه جديده في ديريكسيون اسامبتوتيك، ماشي محور الافاصيل ماشي محور الاراتيب، مي في اتجاه واحد المستقيم. حنا نشوف دونك كيف قلنا ملي كنمشيو نحسبو ديما هادي في الفروع اللانهائيه. دونك كنمشيو نحسبو ليميت اون لانف ديال اف دو اكس سور اكس خرجنا لانف. اول ريفليكس يكون عندنا كنمشيو نحسبو اف دو اكس سور اكس. داكور. ديما حنا غاديين كنفكروا في داكشي اللي قبل. الا خرج لنا ا اش كنمشيو نديرو ليميت ديال اف دو اكس موان ا اكس. الا خرج لنا بي كنقولوا ا اكس بلس بي مقارب مائل. دونك الا مشات خرج لنا ا بيان سور هذيك ا ديفيرون دو زيرو، الريفليكس شنو هو ليميت اون موان انفيني بيان سور ديال اف دو اكس موان هذيك ا مضروبه في اكس. في المثال الاولاني خرجت لنا بي، تما في قلنا مقارب مائل. هنا ردوا البال، هنا حنا جينا هنايا جاو لقاو سيدي هي لانفيني ماشي بي. دونك ملي كتخرج لنا لانفيني هاد المره نردوا البال، تما كنقولوا باللي
CF تقبل مقارب هذه المرة. شوف ماشي مقارب، سي اون برونش بارابوليك، فرع شل جامي، ولكن هذه المرة ما كيشوف لا في محور افاصيل لا في محور الاراتيب، ما كيشوف لا هنا لا لهيه، داكور، مي كيشوف في لا دغوات ديكواسيون y ايكالا ا x، داكور، كيشوف هاد ليكواسيون، كيشوف هاد لا دغوات هادي، ما كيشوفش لهنا ما كيشوفش ليه، كيشوف هاد لا دغوات. غنشوفو ليكزامبل ديال هاد لا برونش انفيني اللي شفنا قبل. خذوا معايا f de x est égal 2x plus racine de x. أول حاجة نحسبو لا ليميت en plus l'infini ديال f de x اللي هي la limite lorsque x tend vers plus l'infini ديال 2x plus racine de x. Donc إلا عوضنا plus l'inf c'est plus l'inf, c'est évident. دونك اول ريفليكس الدراري ملي كتخرج لنا موان لانف وهنا موان لانف كنمشيو نحسبو ليميت ديال اف دو اكس سور اكس. دونك تبعو مزيان فروع اللانهائيه. في الاخر غنعطيكم واحد الريزومي باش تفهموا به مزيان حسن. دونك تبعو معايا ليميت لوغسكو اكس طون فيغ بلوس لانفيني ديال اف دو اكس اللي هي 2x بلوس racine de x le tout sur x est égal. هذه سهلة. كيفاش غادي نفكرو؟ غنحاولو نفكوها. دونك هذه على هذه بلوس هذه سور هذه. دونك 2x sur x plus racine de x sur x est égal. Limite lorsque x tend vers plus l'infini, 2x sur x هي 2 plus racine de x sur x. ردوا معايا البال الدراري، هذه قبيله ديجا خرجناها بلوس لانفيني هي زيرو. رجعوها بشويه اللور لا فيديو تلقاوها كتبوها اور لا ليميت باسكو اكس طون فيغ اكس اون بلوس لانفيني est égal à زيرو. هذه الا كتشوف شي دي اس ولا شي حاجه خصكم تبينوها، غير انا ديجا بينتها قبل، رجعوا شوفوا كيفاش وتعاودوا تبينوها ماشي مشكل. دونك هذه بيننا ايكال زيرو. دونك ليميت ديال اف دو اكس سور اكس اون بلوس لانف شحال لقيناها؟ هي 2 باسكو هادي كتمشي للزيرو بقات لنا 2. فوالا تبعوا معايا دابا الفروع اللانهائيه. دونك حسبنا اف دو اكس سور اف دو اكس في لانفيني، خرجت لنا لانفيني، درنا الريفليكس الاول درنا اف دو اكس سور اكس شحال لقينا ا في هاد الحاله هي 2. دابا غنديرو f de x moins ax، يعني غنمشيو نحسبو ليميت ديال f de x moins 2x. دابا غنمشيو نحسبو ليميت لوغسكو x tend vers ديما لانفيني اللي عندنا هي بلوس لانفيني ديال f de x moins ax. في الحاله ديالنا هي 2. دونك غنمشيو نحسبو هادي est égal la limite lorsque x tend vers plus l'infini. اشنا هي f de x عندنا هي 2x plus racine de x moins 2x. فوالا est égal. هادي غتمشينا مع هادي بقات لنا ليميت اون x طون فيغ بلوس لانفيني ديال الغاسين دو x اللي هي اللي هي بلوس لانفيني. دونك اشنو مشينا حسبنا؟ لقينا بلي ليميت لوغسكو x طون فيغ بلوس لانفيني ديال f دو x موان ax خرجت لنا بلوس لانف. دونك كنقولو عندنا برونش بارابوليك فاش في لا ديريكسيون. هاد المره ماشي ديريكسيون ديال او اكس وماشي ديريكسيون ديال او اي، مي لا ديريكسيون ديال اش؟ ديال لا دروات ديكواسيون y ايكال ا اكس اللي هي y ايكال 2x au voisinage là dans la direction de la droite y égale 2x. D'abord, je vous le résumé des branches infinies. C'est vrai que les branches شويه طوال mais ما صعبش بزاف. كيفاش كيتحفظوا ماشي بحال هكذا، كيتحفظوا بالتمارين، كثرة التمارين. نورمالمون كنبداو نشوفوا لي سيتوياسيون بزاف كنوليو حافظينهم. شوفوا معايا هنا اون ريكابيتول، نبداو من الاول. لي دو بروميير كا اللي شفناهم هما لوrsque ليميت كتمشي للانفيني وكيخرج لنا عدد.
هذيك ساهله، كنقولوا y ايكال ا اسيمبتوت اوريزونتال. داكور، اسيمبتوت اوريزونتال او فوازيناج ديال هاد لانفيني. كانت بلوس لانفيني راه او فوازيناج بلوس لانفيني، كانت موان لانفيني او فوازيناج دو موان لانفيني. هنا كيتقلبوا، هنا كانت لانف ولا ا، ولا دابا هنا ا وهنا لانف. فيما يخرج لنا ريزولتا هو لانفيني كنقولوا مقارب عمودي، سي اون اسيمبتوت فيرتيكال او فوازيناج دو هذيك لانفيني اللي خرجنا في الريزولتا. خرجنا بلوس لانفيني، لا فونكسيون كتمشي كتقرب للمقارب او فوازيناج دو بلوس لانفيني. خرجنا موان لانفيني، فونكسيون كتهبط عند المقارب لتحت موان لانفيني. غنمشيو دابا للصح اللي هو ملي كتخرج لنا ليميت في لانفيني ايكالا لانفيني. تما عندنا 4 الحالات كيف كنقول. اول حاجه، اول ريفلكس تيجينا في البال فيما كتخرج لانف لانف، كنمشيو نحسبوا الليميت ديال اف دو اكس سور اكس. فوالا، شوف الا خرجنا ليميت ديال اف دو اكس سور اكس، داكور، كاينه هاد الحاله الا خرج لنا ا ديفيرون دو زيرو. كاين جوج حالات. الا مشات تخرج لنا بي كنقولوا بلي ا اكس بلس بي ات اون اسيمبتوت اوبليك مقارب مائل. تبعوا معايا هيا، طاك نمشيو من هنا، طاك طاك طاك، هذا هو المقارب المائل. الا خرج لنا مشينا حسبنا لقينا ا ومشيو نحسبوا اف دو اكس موان ا اكس، خرج لنا لانفيني، كنقولوا برونش بارابوليك. داكور، برونش بارابوليك في لا ديريكسيون ديال لا دروات ديال y ايكال ا اكس. رجعوا شويه باللور، غادي يبان لكم كل حاجه درتها على حده وكل حاجه درتها بليكزامبل ديالها باش تفهموا احسن. هذا غير ان ريزومي. دابا غنمشيو نشوفوا اف دو اكس سور اكس. الا خرج لنا لانفيني، ديك الساعه كنقولوا برونش بارابوليك في لا ديريكسيون ديال محور اراتيب، فرع شلجمي في محور اراتيب. ولا خرج لنا في لو كال الاخراني اف دو اكس سور اكس خرج لنا زيرو، كنقولوا برونش بارابوليك في اتجاه محور الافاصيل. شوفوا معايا ليكزامبل اللي شفنا ديال لا فونكسيون راسين دو اكس. دونك سي اون برونش بارابوليك في لا ديريكسيون ديال لاكس دي زابسيس، فرع شلجمي في اتجاه محور الافاصيل. بيان سور ديما كنكملوا في لي برونش انفيني بجوار اولا او فوازيناج دو لانف. فوازيناج ديال هذاك لانفيني اللي كنحسبوا فيه لا ليميت. الا كنا كنحسبوا بلوس لانفيني راه كنقولوا او فوازيناج دو بلوس لانفيني او بجوار بلوس لانفيني. كنا كنحسبوا في موان لانفيني كنقولوا بجوار اولا او فوازيناج دو موان لانفيني. كنعيدوكم انني غادي ندير بزاف ديال التمارين ديال دراسه الدوال، وغنشوفوا النهايات وغادي نشوفوا هاد لي برونش انفيني، سي الفروع اللانهائيه. كل حاجه غادي نشوفوها على حقها وطريقها. السلام عليكم.